Ведь хочу лишь с тобой от секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой. Моя заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная моя. Без тебя травы кружатся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. دينيس بتفرض على آلتان يعطي آنا لأوسيب غصب عنه، بس محاولة آلتان لينقذ آنا ويساعد اسكندر بتفشل. أوسيب بيجيب آنا لعند أبوه على أساس إنها عبدة عنده. فيودور بعد ما يعرف إنه أكسانا عايشة بيروح لحتى يدور عليها. القصر عم يتحضر للعرس. آيغول بتجرب تعمل محاولة لحتى تخفي موضوع زريتا، بس الإشاعة عن الفضيحة بلشت تنتشر بالمدينة. دكتور، تعال معي بسرعة. خير إلي، شوفي شو يلي صاير. مولانا السلطان. شو يلي صاير معه؟ فيك تقلي عن حالته؟ أرى رسالة ابنه تركها وعرف إنه هرب من القصر. فهمت عليك، معناها صاير معه صدمة عصبية شديدة. يلا استعجل يا دكتور. واحتمال يكون القلب. استعجل استعجل، يلا يا دكتور. مولاي السلطان، نحن هون موجودين لنسمع رغبتك الأخيرة. اسكندر أخي الغالي، أنت بس اطلب منا ونحن رح ننفذ كل شيء. بدك تقلنا شو هي وصيتك؟ جينا جبته للدكتور. تفضلوا، بس يمكن الدكتور ما عاد ينفع. طمنا يا دكتور. من بعد إذنكم بدي إياكم تطلعوا لبرا. بدك نطلع؟ وأنت بدك تضل مع السلطان لحالك؟ وإذا أنت بدي أعتذر منك يا خانم، فيك توقفي ورا الباب إذا بدك، ما عاد عنا كتير وقت، هلأ كل ثانية مهمة. طيب خلينا نطلع مثل ما قال الدكتور، وإذا بدك شي نحن برا. دكتورة إيما، أنت ضلي، أعطيني ربع كاسة مي لو سمحتي. أنت متأكد إنه دكتور منيح وما رح يقتل السلطان؟ ما في عنا دكتور تاني، وانت شفتي مولانا السلطان مريض. كل الحق علي أنا، لازم لاقي اسكندر. هذا واجبك. لا يا ألتان بيك، ما لازم تروح على أي مكان. إذا صار أي شيء لمولانا السلطان، مين اللي رح يستلم العرش؟ هلأ أهم شغلة بالنسبة لنا نلاقي اسكندر وبسرعة. إيه مولاي، شربوا، يلا شوي شوي. ممتاز. اسكندر، شكراً يا دكتور، الوجع خف. بيسعدني إنك تحسنت يا مولاي. نشكر الرب إنك موجود بالقصر. نادي لي إياهم كلهم. مولاي السلطان صار أحسن وبده يحكي معكم. لو سمحتوا، مولانا السلطان تعبان، بتمنى أنكم ما تطولوا عليه بالحديث أو تخبروه أخبار مانا منيحة أبداً. نحن منعرف هالشي يا دكتور. الحمد لله، قلقنا عليك كتير. أنا هالمرة قدرت أنفذ من الموت، بس مرضي ما لازم يعطل احتفالنا بهيك يوم. ألتان، اللي مولاي، لا تاكل همي، عرسك لازم يكمل.
لا تنتظر. بدي استأذنك إذا في إمكانية نأجل موعد العرس لحتى لاقي اسكندر. أنت سمعت شو حكيت؟ اسكندر بيلاقوه، لسه ما لحق يروح لبعيد. الله ما رح يخليني موت قبل ما أشوف ابني. أما هلأ أنتوا لازم تروحوا تكملوا مراسم العرس بسرعة. معناتها مثل ما بده مولانا السلطان لازم ننفذ رغبته، والعرس لازم نعمله ونكمل كل المراسم وبأسرع وقت. هاي قول لهلا ما بينت. الحرس فتشوا القصر وما لقوها بأي مكان، وما بعرف شو رح نعمل. يقول قالت لي إنه ما بدها هذا العرس. أنا فكرت إنه هذا دلع بنات. هيك هي عم تعارض رغبة مولانا السلطان. باسم عائلة الحاكم مولاي السلطان، نحن رح نضطر انه نعتذر من الكل لأنه حفلة العرس اليوم التغت، فبتقدروا هلأ تروحوا. أنا ماني مصدق هذا الشيء. معقول بنتي تعمل هيك؟ للأسف. معقول ما تجي على عرسها؟ في وحدة بتعمل هيك؟ شي مو معقول عن جد يا عيب الشوم. الخطة نجحت. بصراحة أنت أذكى وحدة بهذا القصر. وهلا اسمحي لي. استنى، لازم نناقش شو يلي لازم نعمله بكرة. خلينا بكرة نتناقش أنا وياكي شو بدنا نعمل. إيه؟ ما عاد عندك صبر لتلتقي فيها؟ بصراحة مو قادر أفكر بشي تاني يا أميرتي الحلوة. أنا مضطر روح. روح على السريع. أوه رشيد باشا، أنت اجيت بالوقت المناسب. كنا عم نتناقش بالأحداث اللي صارت اليوم. بالظاهر هذا اليوم بالنسبة للقصر منحوس. أول شي اسكندر ومولانا السلطان وكمان العرس اللي التغى. أنا كمان بدي أحكي مع حضرتك ومع حضرتك يا عمر باشا. تفضل ارتاح. شكراً لك. عن شو كنت بدك تحكي معي يا رشيد باشا؟ اليوم في أحداث كتيرة. بالحقيقة أنا مصدوم من اللي عمله اسكندر. كيف هو قدر يطلع برا القصر بهالبساطة مع إنه الحراس بيعرفوا؟ ومنين دبر المصاري لحتى يسافر على روسيا؟ وبعدين هو ما بيعرف وين المينا، والحراس دوروا عليه بكل مكان ولهلأ ما قدروا يلاقوه. وشو عم تفكر بخصوص هالموضوع؟ عم فكر إنه في حدا ساعده، وهذا الحدا ناوي يتخلص من السلطان ومن ابنه كمان. ومين هو برأيك؟ في حدا بتتوقعه؟ رح أقول مين يلي عطى المحتال الروسي البنت يلي كانت بالحرم ليك يلي بحبها اسكندر. تتوقع يكون ألتان؟ فعلاً أنت معك حق. عن جد إنك حكيم يا رشيد باشا، لأنه احتمال كبير إنه يكون هو. لو علي أنا كنت اعتقلته من زمان لهالمغرور، بس أنا بحاجة أمر ومولانا السلطان مريض. مزبوط؟ طيب، أنا رح أعطي أمر بهالوقت الصعب على البلد. أنا مستعدة أتحمل هالمسؤولية. المقصود من كل يلي أنا حكيته هلأ إن عمر باشا هو اللي يعطي الأمر. مو مشكلة، موافقة على عمر، بس عمر باشا ميال لألتان.
اعتقلوه لألتان بأمر مني، وهلأ أنا بدي أعتذر منكم. لازم أمشي. مو مشكلة. أنا ما عم بستوعب إنه بنتي اختفت. شو ممكن يكون صار مع بنتي هلأ؟ ليش ما انتبهت لها؟ مو أنا طلبت منك هالشي؟ ما قدرت يا بيك لأنه كنت عم نفذ أوامر الخانم. طلبت مني اشتري شي. شو طلبت منك؟ قلي. شغلة تافهة. شو هي هالشغلة؟ قول. طلبت قلب دجاجة. قلب دجاجة؟ بصراحة أنا كمان ما كنت فهمان ليش، بس البياعين شرحوا لي إنه النسوان بيستعملوا هالشغلة مشان يخبوا. شو يخبوا؟ يلا قلي شو هذا السر؟ لما البنت ما بتحافظ على حالها وبتخاف تنكشف قبل العرس بتنزل. استنى شوي. أيقول طلبت منك تشتري هذا الشيء؟ بس الأسوأ من كل هذا يا بيك إنه نعرفوني ويمكن يربطوا الموضوع ببنت حضرتك. استنى، أنت قصدك إنه كان عند بنتي أيقول عشيء مجهول؟ هلا أنا فهمت وعرفت كل شيء. معناها هي هربت لعنده، وهي ضحكت اليوم علينا وخجلتني وقللت من قيمتي كمان قدام كل الموجودين بالقصر. هيقول بنتي النظيفة والراقية معقول تعمل هيك؟ يا حوينة التربية والوقت اللي ضيعته على هيك بنت. مفوت يا بيك، الحرس هون. بأمر مولانا السلطان بدنا بنتك يا باشكورت. مو شايفين حالته للبيك؟ هو تعبان لأنه الخانم ما لا هون. الأحسن تسلمنا إياها وإلا رح ناخدك على السجن. يقول مو موجودة بهذا البيت، وممنوع تحط رجلها هون بعد هلأ. ما عاد عندي بعد اليوم أي بنت. عمر وينك لهلا؟ شو صاير وليش أنا هون؟ لا تخافي، أنت هلأ بأمان. مو بدك تتخبي؟ فيك ترتاحي. أنا رح أتأخر على العرس. خلص تأخرتي، والضيوف كلهم راحوا، والعرس التغى لأنه عروس الوريث هربت. شو؟ كيف هربت؟ ليش هيك عملت عمر؟ لأنه أنا بحبك كتير ولازم تكوني لإلي. لسه معي وقت، رح أروح هلأ. لا، ما رح تلحقي. أنت جبتي العار لأبوكي، حتى كمان أهنتي الوريث وطبعاً مولاي السلطان. لهيك رح تضلي هون، ما في عندك حل تاني، وأخيراً صرتي إلي. قديش نطرت هاي اللحظة اللي شوفك فيها بفستان العرس. لا، يلا اشلحي. أنا بترجاك، لا يا عمر، لا تعمل هيك يا عمر، بترجاك ارحمني. قلت لك اشلحي. لا.
يلا اشلحي. لا، ما في داعي لهالشي، بترجاك. دائما حيكون في إلك محل بقلبي. عم يضحك علي هذا التافه. مين؟ سامحيني على الزيارة المتأخرة يا دينيس خانم. تسمحي لي؟ ايه، فوت. أنا كنت بغرفة ألتان، ما شفته هنيك. إذا مو موجود هون بالغرفة معناتها بيكون بمكان تاني على الأكيد. أنا دورت يا خانم بس ما موجود. معناها هو فعلا راح ورا اسكندر؟ بهي الحالة بيكون ألتان ما ساعد اسكندر، هو اسكندر اللي هرب لحاله. إذا ما حدا ساعده رح يلاقوه بسرعة، لأنه لحاله ما بيقدر يبعد بنوب. اسكندر ما عنده خبرة، كيف رح يقدر يوصل للسفينة اللي عم تستناه؟ وإذا مثل ما قلت لي ألتان مانو موجود بالقصر، بيكون قضى على مستقبله. رح نمنعه يرجع. كيف؟ شو هي الطريقة؟ كيف؟ رح نعلن حرب مشانه على روسيا ومنسكر الحدود. ليك إذا في معك مصاري فرجينا، لأنه شريكي مو مصدق. صار في كثير محتالين ونحن ببلاش ما بدنا نوصل حدا. بس أنا مو محتال. وقف. لكان وين مصرياتك؟ إذا معك مصاري فرجينا. طيب شوف، ليك ما معك غير هدول؟ هدول ما بكفوا لتكمل معنا. ايه بس ما معي غيرهم. لكن انزل من العرباية، قلت لك انزل يلا. هون؟ بس الدنيا كتير عتم، وين بدي روح بحالي بهذا الوقت؟ ايوه أنا شو دخلني فيك؟ امشي، المرة الجاية بتقول لأبوك يعطيك مصاري أكثر من هيك. لا تتركوني لحالي امشي هون بسرعة. سلام. بترجاكم، لوين بدي روح بهذا الوقت المتأخر؟ طيب استنوا شوي. حاج تتخبى طلع. احكي لي شو قصتك انت؟ أنا هربان من البيك تبعي، بدي روح على روسيا. ايه عود. بتشكرك. أنا كنت رايح مع التجار بس طلبوا مصاري، أعطيتهم إياهم، بس لما عدوا كل المصاري قالوا ما بيكفوا لوصل لهنيك، مشان هيك نزلوني وضليت لحالي. جوعان شي؟ ايه صح. في مكان هون بقدر روح غسل ايدي فيه؟ هنيك بالبحر. بدك اسبوعين لتوصل. قول. عشو عم تتفرج؟ طيبة. وهلا كيف بدك تروح بلا مصاري؟ ما بعرف، بس دينيس خانم عطتني مصاري وقالت لي انه بكفوني لكل الطريق. مين قال لك؟ ما بهم هلا. شوف انا كنت بدي اطلع بالسفينة الصبح قبل الفجر، وقبل ما يفيقوا البحارة بتوصل للعنابر، تتخبى هنيك بين الأكياس، وقتها بتوصل. شكراً إلك. شو رأيك تساعدني وصل لهنيك؟ روح لحالك، مانك صغير.
أنا لسه عندي شغل كتير. في شي جديد بقضية فيودور؟ عم ندور. تقول الأرض بلعته، بس أكيد رح نلاقي. خبرني كيف صرت؟ وشو قال لك الدكتور؟ ما حدا كشف علي بهالفترة. أنا مو ناوي ضل متسطح كتير هون، بس لحتى صحصح شوي رح أرجع على الشغل. شو هالحكي؟ هالشي خطر عليك. بهيك حالة لازم ترتاح، وضروري يجي الدكتور ويفحصك مشان ما يصير معك أي مضاعفات. بعرف، لهيك أنا متسطح لهلأ. خليك مرتاح، لا تفكر ترجع على الشغل فوراً، استنى شوي لتتحسن. شد حيلك ولا تاكل هم. أنا بقدر دبر الأمور لحالي. بتشكرك. شو في كمان؟ أنا ما بنصحك تضل بشقة الست راغوجينا أكتر من هيك، ونبهتك من قبل إنه هاي العلاقة ممكن إنها تنزع سمعتك. اسمعني يا ميخائيل إيفانوفيتش، أولاً ما في أي علاقة بيني وبين أولغا سيفيليفنا بالمرة، وثانياً إذا عن جد بتهمك سمعتي كتير لهي الدرجة فالأحسن إنك تهتم بالشغل. أنا عم بهتم، وقطاع الطرق رح يصيروا بالسجن لحتى تتحسن. ليصير شي جديد خبرني. رح نلاقيهم كلهم. خاطرك. مع السلامة. أنا رح روح أولغا سيفيليفنا. أولغا سيفيليفنا، بتوقع سمعتي كل شي وانتي بتعرفي كيف علاقتي معك، مزبوط؟ عندي طلب مهم كتير من حضرتك، لو سمحتي قليلي وأنا رح صدقك. كنتي بعلاقة مع فيودور سوتنيك؟ ما إلك علاقة بهذا الشيء. بترجاكي ريحي لي قلبي، قليلي الحقيقة بهذا الموضوع، وإنه كان بعد وفاة زوجك. أنت ليش عم تتدخل بشيء ما بيخصك؟ ما كان في أي علاقة. صح، أنا حبيت فيودور وهو حبني. شو ارتحت؟ يلا اشرب. انت بعذرك لأنك أرملة، بس سوتنيك متزوج. ايه أنا غلطت، استسلمت لرغبتي وعم عاقب حالي على هالشي. شو طمني، ارتحت؟ مبسوط هلأ؟ وصح انك كنت خطيبة هذا الغني اللي اسمه بيترو؟ اسمعني شوي، باغدان كوزميتش كل شخص عنده ماضي خاص عاشه بحياته. كنا مخطوبين بس مو شايفة غلط بالموضوع. وأكيم بروكلوفيتش؟ بدك تجنني؟ لشو كل هالأسئلة؟ أكيم بروكلوفيتش هو يلي ابتزني وخطفني، وهلأ شو خلصت؟ سامحيني أولغا سيفيليفنا، عن جد أنا ما بعرف ليش عم بسألك كل هالأسئلة، بس عم أحس حالي مجنون لما عم كون جنبك ومستعد استسلم لرغبتي. شو عم تحكي؟
فيودور؟ أنت؟ شو عم تعمل؟ يعني أنت ساعدته ليطلع بالسفينة؟ أنا بس قلت له كيف. تعرف مين بيكون؟ هو ابنه الوحيد للسلطان العثماني. ما بيهمني هو ابن مين. المشاكل اللي عندي بتكفيني. فيودور، مرتك هلا ببيت التاجر كوليشوف. بخاطرك. هلا أنا بحطهم مع الأدوية، يعني يلي بتكون إلها ريحة قوية كتير ومانا طيبة، وكمان بحسن أدائهم. واضح إنه كان في عندك بروسيا كتير مرضى، ما هيك؟ كتار مزبوط. مو بس بقسطنطينوف، كان يجوا من مدن تانية كمان. وليفنتال، يعني عمك. هلا هو ماله سيء لهي الدرجة، وبغيابي رح يتعلم كتير شغلات، أنا واثق. رح يضطر يكون بدالك. لا طبعا ما رح يكون بدال. معك حق، شيء أكيد. بدي أسألك، أنت بتعرف شيء عن تقنية التنويم المغناطيسي؟ ايه، بس أنا من زمان ما استخدمتها. هلا هي ما لها مطلوبة كتير بروسيا، بس من قبل كانت دارجة. أنا بحاجة لمساعدة. ليش عندك مشكلة؟ امشي معي لقلك. ادخل. كيف كانت ليلتك وكيف العروس؟ خلينا نحكي عن الشغل بيكون أحسن. عن الشغل؟ فكرتك رح تقاسمني الفرحة. معناتها خلينا نبلش بالشغل. أصلاً اليوم كتير مشغولين. اسكندر وألتان الاثنين اختفوا من القصر، والسلطان كتير مهموم. وأكيد بتعرف شو عنا اليوم. رح نستقبل المحتاجين. طيب، معناها الغو. بس هالشي مستحيل. الأغلبية صاروا واصلين. أنت بتعرف من وين بيجوا وما رح يرجعوا. أنت قلتي إنه مولانا السلطان مانو قادر، لكن مين رح يستقبلون؟ وأنت شو رأيك بهالشي؟ كصدر أعظم وباسم السلطان، هذا شرف لإلي. إذا الشخص بيعمل شيء وهو تحت تأثير التنويم المغناطيسي، بعد ما يفيق بيقدر يتذكر. ممنوع. معكم موافقة من شريف باشا؟ بس الدكاترة مسمح لهم، السجينة اللي جوا مريضة. لازم نفوت لعند فاطمة، إذا ما بنعطيها الدواء بوقته ممكن ترجع تصير خطيرة علينا مرة تانية. أنا ما بقدر فوتكم من دون الأمر. شو رأيك إذا بعمل أنا وياك هلأ اتفاقية؟ تفرج على هاي الساعة قديش حلوة ومميزة. شو عجبتك؟ انت هلأ حتخلينا نفوت لعندها، نفذ الأمر. صبت معك. انت دفيانة؟ انت منيحة؟ بالسجن كان في برد؟ ايه،
بالسجن كان برد. وهلأ أحسن؟ هلأ أحسن بكتير. فيك تسألها شو كانت عم تعمل بغرفة الوريث ألتان؟ هلأ لازم تخبريني بكل شي. انتي رحتي لعند ألتان؟ ايه. ليش؟ هن قالوا لي مشان أنا أقتله. مين قال لها؟ مين يلي أمرك؟ الدكتور موريسون. هذا الدكتور يلي كان هون قبلك. طيب اسألها إذا كان هو كمان أمرها إنه تقتل آيغول. هو يلي أمرك إنه تقتلي آيغول؟ دينيس خانم يلي أمرتني. خلينا نروح بسرعة. بس غريب، دينيس خانم كتير بتاخد حذرها. ليش ما أمرت يقتلوها لفاطمة مع أنها بتعرف كتير شغلات؟ ما بعرف. أنا بظن إني بعرف. مو أي حدا فيه يفوت بحالة اللاوعي ويقتل هيك ببساطة. بدهم يرجعوا يستخدموها، هذا هو السر. طيب ما فينا بنفس الطريقة نخليها ما عاد تقتل أي حدا؟ تقدر تعمل هالشي؟ بس هيك صارت الشغلة كتير بتخوف. هيك منكون عم نتدخل بأسرار الدولة. أنا بترجاك دكتور، هاد رح يكون أروع سر لإلنا. موافق. رح جرب تكرم عيونك. طيب هي مانا إهانة لإلي أنا؟ إني يكون الصدر الأعظم عند مرة؟ بدك تطلعيني واحد منافع لشي؟ الحاكم دائما أعلى من الوزير. الحاكم بس أخته شو إلها علاقة؟ شو بدهم يقولوا المستشارين؟ والناس شو رح يفكروا؟ الأحسن إنه ما نستقبلهم. طيب خلص مو مشكلة عمر، لا تخلينا نبلش خناقة مشان هيك شغلة. ليش لحتى ما نستقبلهم؟ لازم نخلص كل شي اليوم. رح نستقبلهم سوا. شو رأيك؟ أحيانا بيكون في بيناتهم بنات. موافق إذا كان هيك. شفت؟ أنا كتير بفهم عليك. رح أروح لعند السلطان لحتى خبره. بركي مولانا السلطان ما وافق؟ السلطان متأكدة رح يوافق. شوي وبرجع لك. استناني هون. أنا ماني عم بفهم، أنت كيف هيك بتقدر إنك ما تخاف؟ أنا خايفة كتير. يلي قالته فاطمة عن دينيس خانم شي عن جد برعب. ببساطة رح يقتلونا إذا دريوا فينا. لا تخافي، فاطمة كانت بحالة اللاوعي، يعني ما رح تتذكر هذا الحديث. المهم دينيس خانم ما تعرف إنه نحن عرفنا. شو يلي مخليكي خايفة لهي الدرجة من دينيس؟ لأنه فيها تقتل أي حدا مو عاجبها. انت ليش لهي الدرجة متشائمة؟ نحن بقصر مولانا السلطان والشغلة مالها سايبة. أبي قتلوه بهذا القصر. أنت لسه ما بتعرف وين وقعت. شو صار لك؟ روقي شوي ولا تخافي من شي. أنا بعرف وسائل كتيرة فيها تهدي حتى دينيس خانم يلي انت خايفة منها. احترامي لحضرتك. بدك أي مساعدة؟ ايه، بدي منوم. ما عم دوق طعم النوم. بدك تنامي؟ بس هلا الدنيا نهار. انت شغلتك دكتور وبس بتعطيني اللي بطلبه، اما ايمتى باخده هالشي بيخصني إلي. أكيد.
حتى أنت ما تجرأت تناقشها وعطيتها إياه. مو مشكلة، كل ما عرفت عنها معلومات هي رح تصير تتعلق فيني أكتر وأكتر. دكتور موريسون كمان هيك فكر. مولانا السلطان وافق انه نستقبل العالم المحتاجة سوا. شبك عمر؟ شو؟ تعبان شي؟ وشك أصفر، اقعد رح جيب لك كاسة مي. انت على الأغلب تعبان من الليلة الماضية، بس لا تخاف، مو مشكلة، تقدر ترتاح، لسه في معنا وقت ليجوا. ايه أنا فعلا تعبان، معك حق. تعرفي انتي أروع مرة شفتها بحياتي، فرق كبير بينك وبين باقي النسوان. انتي بتفهمي بكل شيء. برافو عمر، أنا فعلاً بفهم بكل شيء. شو في يا رشيد باشا؟ دينيس خانم، أنا هلأ حكيت مع مولانا السلطان، هو كتير تعبان وما رح يقدر يستقبل المحتاجين. بعرف، ومشان هيك أنا رح استقبلهم بالنيابة عنه. معقول؟ ليش هالشي ممكن؟ وليش لا؟ المفروض نوقف مع الناس، ولا بدك الناس تضل عم بتعاني وتتعذب لبين ما مولانا يطيب ويقدر يرجع يستقبلهم؟ انت بتعرف منيح هدول العالم من وين جايين لحتى يحكوا لنا عن مصايبهم، ولا بدك يرجعوا بعدين؟ هن جايين لهون لحتى نساعدهم، هذا غير الناس المظلومين. معقول ما نرجع لهم حقوقهم؟ رح أجي فوراً، حضروا الصالة لحتى ساعدهم وحل لهم مشاكلهم. كأني مو شايف عمر باشا، بالعادة بيكون موجود بالاستقبال. عمر باشا تعب فجأة، هالشي بيحير. كل المشاكل اجوا سوا. منيح انه انا موجودة وصحتي منيحة، وبقدر وقت الجد إني يكون بمكان السلطان. صار الوقت، دخلهم.